السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هكا البنات واحد النوغه اللي تجي رائعه ومعلكه بالجنجله الكحل والجنجله الابيض. تجي شي حاجه اللي زوينه. خرجنا من بلاطو اللي فيه شحال من شكيله البنات اللي صراحه زوينين، لا في المذاق نتاعهم ولا في المنظر. البنات اللي اول مره تيشوفوا القناه تاعي البيضاء غادي نقول لهم مرحبا بكم. ما تنساوش البنات هكا تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا للبنات اللي تيخليو لي تعليق زوينين هكا وتيخليو لي دعوات. نقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعوات، شكرا على الكلمات الزوينين اللي تتحطوا. شكرا لكل واحد خدم من وقته وكتب لي تعليق. البنات هكا ما تنساوش منين تحت الفيديو كي تحط بارطاجيوه ليا بزاف. تنتمنى منكم هكا تبارطاجيوه باش يطلع الفيديو. راه الفيديوهات اللي تنحط ما تطلعوش، علاش؟ الانسان ما تيتفرجش من الاول للاخر وما تيبارطاجيش. في الاول كي تحط الفيديو ساعدوني بالبارطاج، انا راه تنتبلوكا في تيحضرني الفيس داكشي باش ما تنبارطاجيش. تنبارطاج واحد شويه صافي تنحضر. تنتمنى منكم هكا البنات نتوما تساعدوني بالبارطاج الا كان تعجبكم المحتوى نتاع القناه نتاعي وتبغيو نزيد هكا نعطيكم اكثر واكثر. بارطاجوا للعائله الاحباب هكا في الفيس في الواتساب، صيفطوا لاي واحد تعرفوه صيفطوا ليه الفيديو. ودابا البنات بلا ما نطول عليكم ندوزو لطريقه تحضير المقادير والاثمنه ان شاء الله. عندنا في المقادير البنات كي غتشوفوا المقادير بساط بزاف، غادي نسهل معكم البنات وكي تنحاول نبسط لاقصى حد باش يفهموا كلشي البنات اللي تعرفوا الحلوه والمبتدئات. غادي نحتاجوا البنات هنايا عندي 200 غرام تاع الجنجله الابيض مخلط هو والجنجله الكحل، 200 غرام بيناتهم بجوج. صافي غلبوا الجنجله الابيض على الجنجله الكحل باش يجي بحال اللي مرخم، ما يجيش هذاك الجنجله الكحل كثير. المهم تيجي بحال الشكل نتاع الرخامه البنات. ها هو عبرت منه 200 غرام. بالنسبه للبنات اللي تيسولوني على الجنجله الابيض واش هو الحبه السوداء او لا هو الجنجله الملون، لا، الجنجله الكحل راه بحالو بحال الجنجله البيضاء البنات. هكا تيكون ما ملونش، هو طبيعي تينوض كحل. صافي راه تاخذوا منه كي قلت لكم ابتداء من 10 دراهم للفوق، تشدوا منه اللي بغيتو من 10 دراهم للفوق البنات. وهذا خديت منه كي قلت لكم 200 غرام. عندي هنايا في الكاسرونه 100 غرام تاع الجليكوز. بالنسبه للجليكوز ها هو البنات هو هذا. بالنسبه للمبتدئات دائما انا تنهضر مع البنات المبتدئات هو هذا. بالنسبه للبنات اللي بغاو يخدموا لي كوموند من الاحسن ما تاخذوش هاد الصغيوره البنات، غادي تاخذوا الجليكوز الكبير باش يطلع عليكم هكا اقتصادي وتبقاو تخدموا به. صافي خديت منه 100 غرام. خديت يديا كي تنقول لكم دائما فزكتها في الماء وخديت منه ودرتو ديريكت في الكاسرونه. الكاسرونه كانت فوق الميزان مقدر وعبرت منه 100 غرام باش ما يضيعش ليا. هنايا عندي 100 غرام تاع السكر سنيده، عندي 100 غرام تاع الزبده. بالاحسن خدموا البنات اللي بغاو يخدموا لي كوموند خدموا بالزبده سبيسيال. البنات اللي بغاو يخدموا لديورهم او العيالات اللي بغاو يخدموا لديورهم غادي تخدموا بالزبده تاع البواطه فيتال او اي نوع المهم تاع البواطه. عندي هنايا البنات واحد تقريبا 4 المعالق نتاع الحليب هما غادي نضيفهم. 4 المعالق نتوما غتعبروهم في الدار. 4 المعالق اللي عنده الكريمه غادي يدير 4 المعالق الكريمه. ما عندكمش الكريمه غادي ديروا 4 المعالق. صافي غادي ناخذ هذا الخليط هذا غادي نحركو، غادي نشعل عليه البوطه مهيله وغادي نحركو غير تيذوب السكر سنيده وتذوب الزبده ويترخف الجلوكوز ويتخلطوا مع بعضياتهم. صافي تنطفي عليهم البوطون ندوزو باش نكملوا. صافي هو بمجرد ما داب الخليط البنات اللي قلت لكم ما تنخليش لا يتغير ليه اللون تاعو لا والو، يذوب دقيقه 2 دقائق المهم يذوب. صافي تينسجموا هاد العناصر هادو مباشره البنات. غادي نضيف بعدا واحد قريصه نتاع الملحه، واحد قريصه ماشي شي حاجه بزاف البنات، غير قريصه باش تهرس ليا هذيك البسوليه. صافي الملحه ضيفوها في اي حاجه. انا بعض الخطرات راه تنساها في النوغه ضيفوها نتوما. المهم الا تفكرتها راه كنديرها، ما تفكرتهاش صافي. المهم نتوما غادي تكون عندكم قاعده. هنايا غادي نضيف هذيك 200 غرام اللي قلت لكم تاع الجنجلان نخلط ما بين الكحل والبيض. صافي وغادي نخلط هاد العناصر هادو حتى ينسجموا مع بعضياتهم. ممكن الا بغيتو تحتفظوا بها في المجمد راه تحتفظوا بها حتى تبغيو تجبدوها تخدموا بها ما توقع ليها والو. بغيتو تخدموا بها مباشره تخدموا بها، بغيتو تخليوها حتى لواحد شويه هكا تشد في راسها عاد تخدموا بها ممكن. المهم كاع الطرق
راه ممكن تخدموا بهم. صافي ها هي بعد ما حركتها تجي على هذا الشكل هذا. صافي غادي نخليها انا واحد شويه حتى تشد في راسها عاد باش ندوزو باش نخدموا البنات. هنايا عندي غادي ندير لكم يمكن انا راه بعد خطره كندقلك تنبي نخدم في شي حاجه وتعاود يبان ليا بلان اخر. المهم هادو هما انا تخيلتها هكا، تخيلت بغيت ندير المستطيل النوكا المستطيل هو السيليكون البنات اللي بغاو يصوروه ها هو. وغادي ندير هاد الدائريه اللي محفوره من الوسط ها هو البنات. ما عندكمش هاد جوج السيليكونات، اي سيليكون متوفر عندكم في الدار خدموا به. اي واحد ما عندكمش مشكله البنات خدموا بهذا الاوفال، خدموا باللي عندكم متوفر في الدار خدموا به ماشي مشكل. صافي البنات انا خليتها غير بردات غير واحد شويه صافي هكا باش ما نبقاش بزاف. المهم هي راه الا بقات راه تتولي بحال العجينه، راه تسهل عليكم باش تحكموا فيها بيديكم هكا تهزوا تحطوا ترقوها كيف بغيتو. انا صافي غادي نخدم بها هكا دافيه البنات. غادي ناخذ المعلقه، اصلا الكوزينه عندي سخونه خاصها تاخذ وقت كبير باش تبرد باش نوريها لكم. المهم غادي ناخذ المعلقه بحال هكا وغادي نبدا تنخدم. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الميزان وغادي يبغيو يخدموا هو من الاحسن البنات تخدموها بالميزان، ولكن ما غاديش اللي ما عندهمش الميزان حتى هما يخدموها ماشي مشكل. غادي نحاول نقدر لكم هكا المقادير. المهم تاخذوا 200 غرام تاع الججلان، غادي تاخذوا 3 المعالق تاع الجليكوز ونص عامرين، 3 المعالق ونص كبار عامرين بالجليكوز. غادي تاخذوا 3 المعالق ونص عامرين تاع الزبده، وغادي تاخذوا تقريبا واحد نص كاس العنبه نتاع السكر سنيده. صافي البنات بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الميزان هكا وتيبغيو يخدموا ما غاديش غادي نحاول انا نعطيكم الوصفات هكا بالميزان ونعطي بلا ميزان باش كلشي يخدم البنات. صافي ما يبقاش اشكال هكا. بالنسبه للحاجات اللي نضمنهم لكم ما يخسروش بلا ميزان، اما اللي بالعبار وبالميزان بزاف هذوك راه غادي نعطيهم لكم بالميزان البنات. المهم تنبقاو هكا ما تنعمروش حتى للفوق كاع، تنخليو واحد شويه. صافي غادي نعمر هذا السيليكون ونعمر هذا البنات وندخلوا من الفران. البنات اللي اول مره تيشوفوا القناه تاع شهوة مريم ما تنساوش تشتركوا فيها من طبيعه الحال الا عجباتكم وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. ونكملوا البنات هكا الطياب نتاع النوكا. تنعمر المولات وغادي نقول لكم كيفاش طيبوها. البنات بعد ما عمرت المول تاع السيليكون تاعي غادي ندخلها للفران اللي هو سخون، خاصو يكون سخون. غادي نوسعوها من العافيه وغادي نمهلوا عليها البوطه ونبقاو مراقبينها البنات. الا دخلتوا النوكا للفران خاصكم تقعدوا حداها ديروا كرسي وقعدوا حداها راقبوها حتى يبان لكم الجنيبات بداو. المهم هي راه تتبقى تتبقبق تيبان لكم الجناب طلعت معاهم الحموريه. صافي خرجوها راه تتكمل الطياب في السيليكون. غادي نوريكم انا اللون تاعها ملي تخرج من الفران كيفاش تيكون. تتخليوها حتى تتبرد مزيان في السيليكون عاد باش تحيدوها منه. غادي ندخلها للفران انا البنات ونرجعوا ان شاء الله هكا باش تشوفوها من بعد ما نخرجوها من الفران ونكملوا التزيين تاعها. البنات ما كنت بغيت نصور معكم حتى الشكل النهائي، ولكن فاش حليت الفران ولقيت النوكا بحال هكا قلت راه حتى البنات غادي توقع لهم هكا وغادي يتخلعوا، غادي تقولوا راه خسرات. لا البنات بالنسبه للنوكا راه هكا تيوقع ليها، راه تتخرج على المول. اش تديروا تاخذوا واحد المعلقه وهي باقي سخونه هكا في الفران باقي ما طابش وتتبقاو تترجعوا هذيك النوكا اللي خرجت لبلاصتها راه ما تيوقع عليها والو. صافي تتبقاو هكا تجمعوها كامله هكا كل وحده تتردوها لبعضيها. راه ساهله نتوما كيف تشوفوا. صافي هذه بالنسبه للمبتدئات هكا باش ما تخلعوش البنات الا حليتوا الفران ولقيتوها مشتته كامله. راه غير جمعوها راه غتجمعوا وخليوها صافي تكمل الطياب. صافي البنات هي النوكا بعد ما خرجتها من الفران تنخلي السيليكون حتى تيبرد عاد باش تنحيدوها. ها هي راه تتزول بكل سهوله تجي هكا مرخمه البنات تجي رائعه. صافي غادي ناخذ ها هي بعدا خرجت لي 3 السيليكونات فيهم البنات هاد السيليكونات 50 حبه راه الخير والبركه. غادي ناخذ اول وحده باش غادي نزينها. انا فاش طفيت الفران البنات وهو باقي سخون خديت الشوكولاط الكحل، خديت كالا راه مزيان. بالنسبه للبنات اللي بغاو شي حاجه زوينه على كالا غادي ياخذوا لاباطا كلاصي راقيه وزوينه تعطي اللمعان وكحله اكثر. المهم حتى كالا راه زوين ودوبتو درتو في زليفه هكا قطعتو درتو في زليفه ودخلتو للفران وهو باقي سخون كي قلت لكم
كيطفيطوا من النوغا وخرجت النوغا. صافي اول وحده البنات كيفاش غادي نزينوها، غادي ناخذ الشوكولات. هذه علاش غادي ندير لها قاعده نتاع الشوكولات كي تشوفوا، حيت ما درتش السيليكون عامر بزاف. ها هو الا تيبان لكم بقى ليا فيه واحد الفراغ. ممكن يا بغيتو ديروا هذه الطريقه هذه حتى في الدائريه، انا درتها هكا في المربع هكا باش تكون عندها واحد القاعده علاش غادي توق وتجي زوينه. صافي تناخذ الشوكولاته البنات وتنعمر هذاك الفراغ. ها نتوما تتشوفوا الشوكولات. الا بغيتو تخدموا كميه كثر غادي ديروا الشوكولات في دوك القريعات. دابا نجبدوهم البنات هكا نوريهم لكم، راه تيجيو هذوك عمليا كثر. صافي هما البنات بعد ما درت لهم الشوكولات وزيت المول ضربتو هكا شويه باش خرج هذاك اللي هو اللي في الشوكولات ودخلتهم للمجمد. ها هما حتى جمدوا. المهم نسق فيهم هذاك الشوكولات. يعني غادي ناخذ البنات باش غادي نزينوهم، غادي ناخذ تقريبا عندي 3 المكعبات ديال الشوكولات. غادي نضيف عليهم البنات واحد نص كاس صغير تقريبا تاع الكراميل. راه حطيتو لكم في القناه، غادي نحط لكم الرابط نتاعو في صندوق الوصف. هذاك هو اللي تنخدم بها البنات. ولا بغيتو شي حاجه بريستيج هكا كثر ممكن تعوضوا هذاك الكاس تاع الياغورت اللي درنا في الكراميل بالكريمه. غادي نردو فوق البوطه البنات حتى يذوب هذاك الشوكولات مع الكراميل ونرجعوا ان شاء الله. صافي هما بعد ما داب الشوكولات وتخلطنا مع الكراميل، دابا غادي نضيف واحد شويه البنات هكا تاع النكهه نتاع القهوه. ممكن تضيفوا نكهات القهوه كيف ما ممكن تضيفوا نكهه نتاع الكابتشينو البنات. صافي غير واحد شويه هكا وغادي نخلطها مع العناصر هادو حتى ينسجموا مع بعضياتهم. دابا غادي نجيب النوغا تاعي. ها هي البنات كي قلت لكم تتجي عندها واحد القاعده تتجي زوينه هكا واقفه على القاعده نتاعها. هادو هما القراعي اللي قلت لكم ممكن ديروا فيهم الشوكولات تيبقاو عمليين البنات هكا كثر. تجبدوهم وتدخلوهم في الماء، تديروهم في الماء دافي وتطلق الشوكولات. ممكن ديروا فيهم حتى التعليكه نتاع الكراميل الا كانت عندكم الخدمه كثيره، راه تتجي مفينيه وزوينه وتتسهل عليكم الخدمه. صافي غادي نعمر البنات هكا هاد الوسط نتاع النوغا تاعي وغادي نزين باي حاجه عندي، عقيق، ورد، اي حاجه عندي هنايا تيبقى لكم نتوما الاختيار اللي متوفر عندكم في الدار. زينوا بهذا الوسط هذا تاع النوغا. بالنسبه لطريقه الزينه البنات تاع هذه اللي درناها كمستطيله، خديت المول حيت منه النوغا وغسلته مزيان ونشفتو مزيان البنات. هانتوما كي كتشوفوا هنايا خديت شويه نتاع الشوكولاط ابيض حتى هو درتو في الفران فاش طفيت على النوغا درتو فيه. ودابا بهذه الطريقه تجي ساهله نتوما البنات. شوفوا تيذوب زعما ما غادي يمنحكم ما والو المبتدئات. الفران يكون سخون تديروا الشوكولاط في شي زليفه صافي تدخلوه. هنايا غادي ناخذ النص، غادي نزين النص بالشوكولاط ابيض وغادي نزين النص هذاك الشوكولاط الابيض اللي غادي يشط ليا. غادي نضيف عليه واحد المعلقه تاع الشوكولاط كحل باش يعطيني واحد اللون شوكولاتي، وغادي نكمل به النص الاخر باش يجوني جوج نويات هكا. هانتوما غادي نوريكم باش غادي تفهموا. غادي ناخذ شويه نتاع الشوكولاط كنديرو هكا في المولى البنات، وتناخذ النوغا تاعي. هاد الجهه الحرشه هادي اللي كانت من الفوق هي اللي تنديرو هكا في التحت. صافي وتنحط النوغا تاعي وتنضغط باش يطلع عليها داك الشوكولات من الجنيبات. صافي ما بيتاش تجي ملبسه كامله بالشوكولات، بيتها تبان رخاميه من الجنيبات هكا وتبان راه نوغا. صافي هكا غادي نكمل النص تاع الكميه تاع النوغا عاد باش ندوزو النص الاخر نديروه بهذاك اللوين كي قلت لكم البيج. صافي بعد ما درت النص بالابيض غادي ناخذ هاد شويه اللي بقى ليا تاع الشوكولات الابيض انا من بعد غادي نضيف عليه. المهم غادي نوريكم. غادي نضيف شويه تاع الشوكولات كحل وغادي نحرك. هانتوما البنات تيخرج ليا هاد اللوين هذا هو باش غادي نخدم النص الاخر نتاعي بنفس الطريقه. تنكب الشوكولات وتنحط النوغا على الوجه اللي كان من الفوق. صافي وغادي ندخلها للمجمد وندوزو باش نزينو الشكل التالي. بالنسبه لطريقه الزينه هاد الدائريين البنات الاخرين هادو درت لهم البنات واحد الكاناج. سمحوا لي ما صورتوش لكم حيت خصو يبرد ليله قبل، انا صايبته ليله قبل، ولكن تنوعدكم غادي نحطوها هكا في شي فيديو قصير في شي وصفه وغادي نديرو لكم التدقيق. انا درت فيه تقريبا واحد 100 غرام تاع الشوكولات، ضفت عليها واحد نص كاس تاع الحليب سخون تندوب الشوكولات. خلطته ما بين الشوكولات من النوعيه الجيده وما بين الشوكولات العادي. المهم 100 غرام درت فيه نص كاس نتاع الحليب اللي هو سخون وخلطت مزيان الشوكولات دايب والحليب سخون وخلطت مزيان وضفت عليهم واحد معلقه صغيره نتاع الزبده. صافي خلطتهم ودخلتهم للثلاجه ليله كامله.
من بعد خديتهم وطربته في الطراب الكهربائي صافي باش تيخفف ليا. صافي هذا هو الكانوش اللي خدمت به. ها هو البنات تيجي على هذا الشكل هذا، وعمرت به هاد الحفيرات هادو. بالنسبه للتزيين تاعهم باش غادي نكملوا التزيين تاعهم، خديت هاد العقاق الرقيق. تبقى لكم نتوما الاختيار، هادو افكار ممكن نتوما تبدعوها البنات كيف بغيتو. المهم تناخذ واحد شويه تاع الورد البلدي هكا وتلصقوا من الفوق فوق الكانوش وهو باقي ما جامدش، باقي ما دخلتوش للثلاجه شد فراسو. صافي تيجي الشكل على هاد تيجي على هاد المنظر البنات الغزال. وتنحطوا فوق هادو تاع البنات تاع بلا مش طاجن. المهم فوق هاد البياسات هادو اللي قلت لكم تيتباعوا ب 4 ريال تنحطوا فوقهم. صافي تيجي على هاد الشكل هذا. غادي نكمل انا الكميه نتاعي اللي عندي، غادي ندخلهم للثلاجه حتى يشد الكانوش فراسو، ونخرج المستطيلين نكمل الزين تاعهم ونوريهم لكم هكا في طبق تقديم مع الاطمئنان. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع النوغا اللي حضرنا اليوم. تجي شي حاجه اللي زوينه وراقيه. بالنسبه لهذا الشكل المستطيل البنات انا زينته بعجينه اللوز اللي ضفت عليها واحد شويه نتاع البودره نتاع الكاكاو، عطاتني هذا اللون هذا. ودرت هاد الوريضه درتها بهاد المول تاع السيليكون هذا. بالنسبه للوريضه هي تتبان لكم البنات تتبري، راه زينتها بهاد التول هذا، راه متوفر عند اللي تيبيعوا مستلزمات الحلويات، داير بحال السقليه البنات. صافي هادو زيناهم هكا بالكاناش. هادو درت لهم واحد شويه نتاع الجليكوز هكا في هاد المثلث تاع الجنب، ورشيت عليهم شويه تاع الفيتين. هادو زيناهم بالتيليكا نتاع الكراميل والشوكولاط اللي تجي شي حاجه اللي زوينه هكا وما تتسحل البنات ما والو. هانتوما شوفوا تتبقى شاده في راسها وتتبقى زوينه ومعلكه في نفس الوقت. النوغا حتى هي اللي تيبان لكم هانتوما البنات فاش الزيته كتبان لكم معلكه وزوينه. بالنسبه للمبتدئات راه ناجحه. وهذا هو التزيين البسيط اللي درت للبلاطو البنات. تنتمنى لنا الاعجاب ديالكم. شنو هو الشكل اللي عجبكم كثر البنات قولوا لي في التعاليق لتحت. بالنسبه للبنات اللي بغاو يبيعوا هاد البلاطو البنات غادي تبيعوه ب 150 درهم على حسب المدينه، تيبقى دائما على حسب المدينه فين ساكنين. المهم ما بين 140 درهم حتى ل 150 درهم، شي حاجه اللي زوينه الصراحه. ومن الاحسن هكا بالنسبه للنوغا وشي حاجه اللي بريستيج، من الاحسن انا تنفضل تباع البلاطو ماشي الكيلو. تنفضل انا تباع البلاطو تتربحوا فيها البنات كتر وتتكون شي حاجه اللي راقيه وزوينه الصراحه، ماشي تاع الكيلو انا كتيبان ليا. المهم البنات الا كي قلت لكم الا عجبوكم هاد الاقتراحات وبغيتوني نزيدكم منهم خليو لي في التعاليق. وبالصحه والراحه الزوينه.